والله العظيم اني تفاجأت يوم شفتك من فرحه وكليت عمري حسوف اني ما عديت قبل الموقف ذا شيء. انا من حظي الطيب قبل الضيوف يجون اخويا زملائي ولا اخوانهم يجيني خبر لو بعشر دقائق الترحيب والقصيد يزهاكم وقولي لي في حق. تسلم والله والله. اقول يا ابو حسين اهلين واثني الترحيب، يا ابو حسين اهلين واثني الترحيب، ويا مرحبا واعداد وابل المخيله. يا ابو حسين اهلين واثني الترحيب ويا مرحبا واعداد وابل المخيله، يا كاسب العليا ويا منبع الطيب لا صرف الوقفات عدله وميله. سلامتكم طالت عمر. والله اقل ما نقوله فيك، والله اني صادق ودي اني اتحت لي فرصه اعطيك اجزل منها واكبر منها ومقبلات ان شاء الله انها واجب. والله يا ابو مدعم بيض الله وجهك وانك مجمل.